سلام البنات، اش خباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير. اليوم البنات كما كتشوفوا في الصور غادا نشارك معكم واحد العصير صحي ومنعش، والفريز او الفراوله هذه هي الوقيته ديالو. علاش ما نستغلوش ونديروا عصيرات بهذا الشكل؟ وبالنسبه لاول حاجه غنبدا بها وهي غادا نعصر الحامض. البنات صراحة كيجي مزيان، نتمنى انكم تجربوه. وخليكم مع الصور البنات. وبالنسبه للحامض البنات ما كنحتاجوش ليه شي كميه كثيره، يعني جوج حامضات كافيين. كنضيف لهم واحد الكميه ماشي كثيره ديال الفراوله الفريز البنات، وكنضيف لهم ياغورت. الصراحه انا جمدته في الكونجيلاتور هكا باش يجيني عقد، يعني كيعطيني واحد البروده. يعني نتوما عارفين ملي كيكون الجو سخون كنبغيو العويصير يكون بارد. وضفت ليه واحد الجبنه ديال الكيري، فروماج كيري. وصراحه غنضيف ليه تقريبا 3 المعالق ديال السكر ولا 4. علاش البنات؟ ويمكن لكم الحامض البنات تعوضوه بالليمون. الا خدمته بالليمون لا داعي تضيفوا السكر، لان مع ياغورت كيكون حلو. ماشي ضروري نضيفوا ليه السكر. اما بالنسبه للحامض البنات ضروري نضيفوا واحد المعلقه ولا جوج كافيين. وهنا ان شاء الله غادا نضيف واحد جوج كيسان كبار ديال الماء. يمكن لكم يعني تعمروا المولينيكس، مي انا كيعجبني يكون عاقد، يعني العصير عاقد. مي نتوما اللي كتحكموا يعني في العصير كيفاش كتبغيوه. صراحة البنات نتمنى انكم تجربوه، كيجي رائع كما كتشوفوا في الصورة. ومن بعد البنات غادا نضيف ليه واحد تقريبا جوج كيسان كبار تاع الماء. بامكانكم يعني تعمروا الكاس، مي انا فضلت انني ندير غير جوج كيسان تاع الماء. صراحة بهذه الطريقة كيجيني خاطر، وكما كتشوفوا البنات في الصورة كيجي رائع. نتمنى انكم تجربوه. وهذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وشي تعليق يكون محفز. وتابوناو عندي في القناة وتضغطوا على الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد. وشكرا للمتتبعات الوفيات، والى فيديو اخر ان شاء الله.